ندخلهم شوية لداخل، ماشي ندخلهم لداخل هكذايا، انا ما ندخلهمش لداخل. علاه؟ parce que انا دوك الطيب ما تروبوزيش. نجيب موس واحد اخر، نقطع هذا وخلاص. هاي يعطيك الصحة، يسلمك اختي. كاين اللي قطع موس صغير كيما انايا، موس صغير، موس صغير ومحينو كبار. موس صغير ومحينو كبار باش تشوفوا هنايا. شوفوا ها باش تعطيكم سوا سوا، هاي باش تجي سوا سوا. يا الله، باش تجيكم سوا سوا. ها هكذا تجيكم سوا سوا. ها يعني ما تقولي حتى حاجة ما صعيبة. من بعد تزيدي هنايا، هاي لك، ها ها شتيها سهلة مهله. ها تزيدي، ها تحكمي سوا سوا، يعني بالمسطره. ها باه ما تغلطي ما والو. هاي لك، ها خدمي واحد ما. voilà شتو شحال سهلة الطريقة. ها هو الدوري، chaque fois الدوري. ها هيا هيا باش نروحو الوصفة الثانية. والله توحشنا هضرتك سيها، ربي يحفظك اختيتي، ربي يحفظك. انا توحشتكم، mais الله غالب، لا غالب نطلع بالسيف les lives، نمشي عليك، لا نطلع بالسيف. ها كي تشوفي، ها شوف يعني سهلة مهلة. ها فما تتعاوجي ها ما تهبلك ما والو. ها شتو الطريقة هذه كاتو سيهام سلام. هانا كملناها دقيقة، نروح نشعل نرميها طيب ونروحو كان نربحو الوقت صح. سهلة مهلة كاين والو، c'est bon. تعاودي تعوجي باش تجيبيها وردة. استنى جيبوها وردة يا سيدي. ها شوف عليك وعلى المسطرة، تعاودي تعوجي برك. ها زيدي دوري، لازم وين تحبس تكملي، هذيك هي. ها وين تحبس تكمليها. ها بالمسطرة شتيها وحدها تخرج لك وردة. ما تعيي روحك، ما تقولي واعرة، تقولي والو اختي. انا ما نكذبش عليك نخدمها هكذاك، mais كاين معايا مساكن اللي هم حابين يديروها وما يقدروا لهاش. ما تكاش طريقة اسهل كيما اللي وريتها لك، عليك وعلى ال gabarit. voilà هكذا، ها ساهلة مهلة. شوف شتيها مامو يويو عبدو سلام. ها بالدوري ما تتخلط لك ما والو. ها اسهل من كده ما كاش. هيا قولوا لي تلقاو اسهل من كده، تلقاوش ياك؟ ها يعني وين تحبس تكمليها، c'est bon. ها. كاش بزاف. انا كملنا والله غير ساهله مهله. دوكا العشية يجي يدوها. حبسوه لعيتو نحبسو، هاي لك ورده. لعيتو نحبسو، قولوا لي لعيتو نحبسوه. ام صهيب على بالي قطعتها كامل، c'est bon. شفتوها؟ هنا واش نديرها هنايا كي تخافوا طلع لكم شنايفها تشنف عليكم، ياك؟ الا خفتوا تشنف عليكم هنايا juste عفسه خفيفة، OK هكذا غير juste خفيفة، تخافوهاش، ها juste عفسه خفيفة، ياك؟ هكذا كاشي ولها بصبعكم. Normalement كامل قطعتهم، c'est bon، normalement c'est bon، حاجة خفيفة. راه معاك نخدمو ونتبعو، bien sûr غير خدمي وتبعي حديث ومغزل. هنايا ها شفتو السمن مازال ما خلاصش. هنايا راني دايرة كيلو ب300، كيلو كاوكاو ب300 سكر. يحي راح ال live، ما راحش ال live. هكذا هكذا يتبان لكم très bien، هيا très bien. ها زيد شفتوني، ها شوفوا وتحطه نزيده. ثلاثة ثلاثة، ها هاي دوك نحط الآخر. هوبلا شفتوها سهلة. واحدة ديروا ثلاثة، هيتبان لكم ياك؟ قولوا لي يتبان لكم. هذا حيديها سنيوة هكذايا ياك؟ حيديها هكذا سنيوة. روعة، ربي يحفظك صهيب. نديرو الجوز. ياك درت لهم كامل 2 4 6 8 2 4 6 8 10 12 14 16 في عين الشيطان. فين سمعنا؟ Voilà, c'est bon. Voilà, بصحتكم. طيب يعطيكم الصحة الأحباب. Voilà, هاي ليكم بقلاوة. دوك نروحو نكملو العسيلة. C'est bon. سارة. عيشو. صحيح. نروحو نطيبو العسيلة. هنجيب قدامكم ما. هاي تبان هكذايا c'est bon. هاي bon انايا عندي العسيله ديالي، نحي هذا باش ما يقيسنيش ومن بعد يضرني. Bon العسيله ديالي واش عندي؟ استنى نعطيكم نتوما بالغرام ودوها. استنى bon ال flan هذا دوك نوجدوه. العسيله يلا يلا ما راحش ندير بزاف. يلا العسيله طيبت انا déjà، هاني طيبت انا باش نزرب، هاني طيبت هادي، طيبت هاي ليك خزر. ها شوفوا كنت شوفوا ها قطرتها كامل. لا voilà قطرتها كامل. هاي لك العسيله. راح نطيب شوية قدامكم، راح نطيب شوية قدام. سمحوني العسل، العسل ماشي العسيله، العسل سمحوني، لا سمحوني العسل، قلت لك العسيله، العسل اختي سمحي لي. شوية سكر هنايا. ها العسل ماشي العسيله. بن عبد الله سلام سلام. العسل Normal normal تعبكم راحة. هاني ها شوف درت شوية سكر هنايا c'est bon. تعيي صبرا جميل. لينا سلام، خالصة النية سلام. إذا حبيتوها طيب لكم marron. واش ديروا؟ عسلية هنايا حرقوا شوية سكر، حرقوه إذا حبيتوه. هايلك إذا حبيتو حرقوه السكر شوية. أم لينا سلام، خالصة النية سلام. هاوليك الماء. انا ما حبيتش ندير بزاف، درت شوية. العسيله تجي خفيفة. اعطينا المقادير هكا كتبيها اختي. انا هنايا راني درت شوية برك parce que انا عندي، فهمتي؟ انا عندي العسيله juste درت قدامكم شوية، هذا ما كان. كتبي العسيله اختي، العسل دائما العسيله، العسل ماشي العسيله. ما كتبي. انا هنا juste درت شوية. انتيا واش راح ديري؟ ديري كيلو و250، سمعي مليحة، كيلو و250 تاع السكر، كيلو 250 سكر، عندك 500 غرام تاع ماء. كيلو يعطيك الصحة يسلمك ميدو رامس. العسل تاع البقلاوة عندك كيلو و250. أنا قسمت لكم تاع 10 لترات باش لحقتها لكم هكذايا. هاي 10 لترات، هاي ماهيش شوية. عندك كيلو و250 تاع السكر، نديرو لها 500 غرام تاع الماء. غير تغلي، غير تغلي، غير تغلي، نديرو لها حوالي أنشب. كي تغلي نرمو قد حبة حمص هكذايا. شفتوها هكذا. ها سنة انا مازال ما دابليش السكر. نخلي والسكر ديالي صاي ذاب، هاوليك ما كانش السكر تاعي، شوف ما ذاب صاي. ديروا لها ياك 1 غرام c'est bon تغلي. ها صاي هذا هو العسل. انا ما فنخدم، تبخلوش علينا بالدعاء لامي. هذا ما كان. هيا راح ندير لكم فلوق ثابت هذيك. ها صاي خلاص، ها تبقايش تقراي عليه. صاي صاي ها خلاص راني نحيته. خلاص راني طفيت انايا، راني طافي. ها طافي صاي خلاص. دوك نعاود نجيبه لكم كي يبرد، نحطو لهيكا باش يبرد vite fait ونجيبه. ها كيفاش تعرفوا كي تخافوا، كي تخافوا. ها شوفوا، شفتوها، شوفوا شوفوا باش تعرفي باللي بقلاوتك اذا طيبة ولا ماشي طيبة، ياك. شوف هكذا تواسي هكذا. ديري هكذايا. ها la méthode هذه سهلة مهله. هاي شوفوا هذه la méthode سهلة مهله. ها باش تعرفي بقلاوتك اذا طيبة ولا لا. لا ها نروحي لهنايا. شوفوا نجيبو عفسه، صبروا نجيب عفسه. C'est bon شوف، ها شوف، شوف التوراق، الله يبارك. شتوها، شتوها صاير. ها شوفوا التوراق تاعها، شوف الله يبارك. شوفوا ماهيش خضراء ياك، شوفوا الصبرة. يما هنايا العسيله مازال ما هضرناش على العسيله ياك. شوفوا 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 السمن، شوفوا السمن، شوفوا هاي تبان ما شاء الله على المباشر. شفتوها؟ هاي تبان، شوفها، هاي تبان، شوفها، هاي شوفها، شوفوا التوراق بالعاني خليتها هكذاك. شفتوها؟ سبونة عاود نرجعها. ها شوفها ما شاء الله جات هايلة صحة. نزيد نحي من هنايا. طيبة طاح لي مرصه. شوف شفتوها؟ شوفها راهي طيب. عاود المرصو تاعها طيبة كامل. شوفوا التوراق الصبر. وداد سلام اختيتو، ça va وداد؟ عجباتك وداد؟ شوفوا التورق تاعها، هذه وصفة محلات. هاي راني نعطيكم حاجة من محلات. ها شوفوا التورق غزلان ما شاء الله. ها على المباشر، c'est bon c'est bon. راسيم دنيا زاد سلام ما شاء الله، c'est bon. شتو طيابها ساعة، شفتوها؟ ها شوف تحسبوها هنايا، هاي ساعة c'est bon، ما نزيد لهاش المباشر. هذه على جالكم فتحت live. حاجة astuce العسيلة، شكون اللي بعثوا لي في الميسنجر؟ ما شاء الله ربي يحفظكم. astuce عندكم العسيلة باش تعرفوا شحال ديروا لها. انا هنايا الكاوكاو شحال درت كيلو، والسكر شحال درت 300، زدت شمختها بشوية شوية مزهر فتلتو يعني. سما شحال راح تسقى منا هكذاك العسيله؟ قولوا شحال راح تسقى منا؟ شحال راح تسقى منا؟ حوالي كيلو و300 هكذاك، فهمتوني؟ كاين بزاف نسمعهم يقولوا زعما قد الفارينه قد الاخر قد هادي قد هادي. هي لا لا، هي صح نقدروا نديرو كيلو، mais ça dépend على حساب الفارينه. فارينه est-ce que تشرب ولا لا؟ لا voilà c'est bon. هاي لك نزيد انا هاي العسيله تاعي مازالها. شوفوا شحال، شوفوا هذه العسيله اللي طيبتها، هذه نخليها لكم حتى نهار السبت باش تشوفوها كيفاش ولات. اللي حابة تجرب هذه نخليها لكم حتى نهار السبت. C'est bon. نروح نجيب واحدة اخرى نزيد نوزن. راهي كيما الورده، ربي يحفظك اختي. درت لكم حاجة ماشي دايرة وماشي معاوده. voilà ها شوف دوك تبرد، ندير له الخويا هدايا الجوز، وندير له ساير داير ال pistache، ماشي ال pistache، وحندير له faux pistache على المباشر ياك. ها خلوها تشرب. الله يبارك في رزقك، الحمد لله اختي. لا دايما ندير هكذا وربي هالك. لا درتها له هاي من عندي. انا ها شفتوا شحال زادت النص فيها؟ شفتوا حاجة بالطبع ولا غسلتها له من عندي والله. هيا لا الحمد لله، لا الحمد لله، هم يعرفوني، يعرفوني عن قرب، هم يعرفوني مليح الحمد لله. نعم خادمين عندي، كاين بزاف لهم يخدموا عندي les commandes، ندير la livraison نديرها لهم حتى للدار. هاي هاي باش نزيد لهم، عندي ما نزيد لهم. voilà شادي على المباشر راهم ايش ما يسمح، لا الله يسمح. ها علاش نلقى في commentaire ربي يزيدها في ميزان حسناتك ان شاء الله اختيتي. ها قولوا لي دوك هنا مازال غير الاخر. سلام عليكم. شوف قولوا لي وين تلقاو live هكذايا. هيا قولوا لي دوك نزيدوا له هذيك والسلام عليكم، ولا نزيدكم troisième. قولوا حطيت اسماء ما كنتش سرقوا، انا حطيت اسمي بالا كنت سرقهم يبعثوا لي في الخاص. واش خالتو؟ شوف oui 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 الوقت. شوفوا يعطيك الصحة تهبل ما شاء الله ربي يحفظك. هيا صاي شفتوها بقلاوة باللي طابت ساعة. هيا تاني ها تاني زدوا لي اسميات. نخليكم. لو كان تزيدي الوصفة الثالثة ما يفطرش اليوم، نزيد ولا غادي نزيد، انا ما كاش مشكل، لا انا ما كاش مشكل، ولا غادي نشعل.